القرآن العظيم مجيد كريم شريف، اشتمل على المعاني الرزينة والأسرار البديعة والأحكام الجليلة. ومن عظمة القرآن ومجده أنه جاء ليحق الحق ويبطل الباطل ويقيم العدل ويزهق الظلم. ومما يدل على مجد القرآن وعلو مكانته وعظيم شأنه أن الله أودع فيه الهدى والشفاء، وأودع فيه الرحمة والبركة، وصانه وحفظه من كيد الكائدين وعبث العابثين. ولما كان القرآن المجيد بهذه المنزلة العظيمة نال أهله أوفر الحظ والنصيب من المجد والعز والكرم، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.